خليني اروح احطه. مش normal. وين اكو نسوان تدفع سياره؟ اريد فلوسي، اريد حقي. باكر تجي من وقت من 8 الصبح. من 8 الصبح انا يمك. هاي أنا زينة، راح أكون وياكم بتحدي أصعب المهن الرجالية خلال 6 أشهر وراح أكون قدها. يلا خلينا نشوف. اليوم راح نشتغل صباغة وراح أتحدى عمو عقيل، خلوكم ويانا. استاذ عقيل، اليوم انا جايه اشتغل صباغه واتحدى العالم اللي يقولون انه البنات ما يشتغلون شغل الزلم، لازم يعرفون احنا البنات كل شيء نشتغل. هاي المهنة مال الشباب صعبة عليك. لا لا. البنات. اني قدها ولا يهمك، شوفني هسه، جربني باي شغله اني راح اشتغلها. مستحيل تقدرين تشتغلين شغلتنا. ب10 زلم اني، بس جربني وما عليك. بس قل لي ايش قد الاجور؟ انا اريد اعرف الاجور. انت مبتدئة، انطيك 15,000 يومين. لا، 25، غير 25 انا ما اقبل. اعطيك 20. لا، 25، لازم 25 اني اخذ. خوش. اني اسطى، اني مو شخصيه عاديه، راح اجي واصبغ لك السيارات واحده واحده. لازم. متفقين. يلا هذا هو. هاي بدلة، روحي بدلي، وهاي شفقة البسيها، تعالي نشوف شغلك. انطيني فنتك دقائق وارجع لك. يلا. وين اكو نسوان تدفع سياره؟ هاي الحوافي لازم تموت، يعني هذا ثقيل، مو قوي في المرة ولا خفيف. زين، يعني لما توصل هاي تصير ناعمه. لما هاي تتنعم، ما يظل بيها حوافي. زين، هاي تدري نفس الاظافر هيك احنا نسوي؟ نفس الشيء. بالضبط نفس الشيء. يلا خلي اسوي لك، يلا. زين، شغلك مال المبتدئين. كلش مبين. اسعد هاي مع محي. شغلك ما مال المبتدئين، يعني لينا اسطى. عبالك قلت لك من البدايه شغلني، اشتغلها البنات كل شيء يسوون. شلون راح اسوي لك اياها؟ يلا اشتغلي نشوفك. الله عافية. هاي زينة. شلون راح تصير هيك؟ يعني ما فهمت. هاي شيء ارجعي خليها. مو قلت لك من البدايه اني اسقليها. اني قلت لك من البدايه اني صباغه، بس لا بالله ما اتوقع انك تعرفين تشتغلين. راح الاسطى، راح اشتغل وحدي. يا اخي اني قدها، بديات اني قدها، شوف شغلي اني قدها. استعقلت، تعال شوف شغلي، اني خلصت. عشت ايدك، بس هاي ملاحظة هنا، اسقليها هاي. شغلكم صعب. طبعا صعب، انا ليش قلت لك من البداية؟ هسه احنا مرحلة المعجون، انت راح تضربين المعجون. خلينا اني راح أضرب. انت راح تضربين. أنا زين؟ أنا أعرف. حتى تشوفين خبرتك بالصباغة. اني اعرف كل شيء اسوي، بس تجيب المعجون انا راح اسويه. اهم شيء النظافة بالشغل. انت معجون شفت شغلي بعد يعني. لا، إيش قد عاشت نظافة إيدك. أكثر من هاي؟ بس هنا ايش راح نسوي؟ هنا راح نبدي مرحلة خبط المعجون. المعجون لازم ينخبط بصورة صحيحة حتى لا يتفطر بالمستقبل، زين؟ وحتى يبس بسرعة. شو هذا حيروح منه؟ زين؟ هو ما عليه شيء، هو هذا بالشفرة لازم يظل أثر بالشفرة. فالخبط راح يكون بهالصورة هاي، زين؟ ويرجع ينضرب على السيارة. اعطيني الثانية اسويها هولي. يلا. جيد، الخبط ما مشكلة، شلون من أي طريقة تصير المهم ينخبط. تقول لي مو مشكلة، يعني على اساس شغلي ما لا لا لا، شغلي زين. لا زين. ما أنت النظام الأوروبي يختلف عن النظام العراقي. طيب، شوف. أهم شيء إيه. ليش هاي الدوخة مالتك يعني؟ ها، سوي هيك. نفس الشيء. شوفوا، شوف. ماكو أي مشكلة. ليش هذا اللون؟ هذا فايبر جلاس. زين، نضرب مرحلة أولى وراها معجون العادي حتى يبين بين هذا الفايبر وبين هذا الفايبر هاي الألوان. هذا أخضر، هذا أصفر. زين، شو الفرق بينهم؟ هذا أقوى، يتماسك، هي ألياف، داخله ألياف. أنا حتى لازم أحط هذا أول شيء. إيه، هذا أول شيء وبعدين هذا. يلا، خليني أروح أحطه. أيوه. نعم؟ إيه. عاشت ايدك بعد، كل المنطقة لازم. زين، هذا يبس، جيد. تنتظر يبس لو شلون؟ إيه طبعاً لازم يبس وبعدين ينسقل. كمل المعجون بالشفرة كله كملي. إيه. هسه انتظره يبس، ورا ما يبس نكمل هذا الداير ونرجع مرحلة ثانية بهذا، سقل وبعدين بهذا. هسه علمت طريقتنا احنا. يلا علمني. يلا تعال، هسه انا راح اشتغل وانت تقفي يمي. اوكي. هذا الضلع لازم ينترس بصورة صحيحة. ناخذ استراحة، زين، بين ما نشرب شاي. يشرب ماي، هو راح يبس. لا بعد ايدي، بعد ايدك، يعني خلي ايدك مخك. جيد. هسه مشينا خليها. على الطريق. ايش رايك بعد ما اني مسحت مخ عاشت السيارة؟ ايدك. خلصنا. على ال polish رقم 1. هسه ظلت المرحلة الاخيرة اللي هي ال wax. شنو ال wax؟ ال wax هاي حماية بعد ال polish، حماية من الفضلات مال طيور، سهولة بالغسل، زين؟ تنضرب السيارة ال finish مالها. زين شوفني شلون. هاي ما تنحط بكمية كبيرة، وهاي مسح دائري. جيب اني اكملها. يلا. خلصت لك السيارة اني. عاشت ايدك. اريد فلوسي، اريد حقي. هذا هو، عاشت الايادي السعاد. صفيها بالخاولي. وهذا اليوم خلصنا، وعاشت ايدك، عاشت الايادي. اجوري. صح. بعد هذا الشغل كله احتاج اني هسه فلوسي، يعني تعبت من الصبح جايتك. وهاي اليومية اللي اتفقنا عليها. شكرا. وهاي اكراميه هم فوقها. اوه يعني معناتها اني عرفت اشتغل. تعرفي تشتغلين، هاي شكراً. اكراميتك. باكر تجين من وقت من 8 الصبح. من 8 الصبح انا يمك على هاي إن شاء الفلوس، انا قبل اجي. مية شكرا. هلا بيك، اهلا وسهلا، يا هلا.